وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سب سے پہلے میں عرض کرتا ہوں ہم مل کے بخاری شریف کی آخری حدیث شریف ہے اس کی تلاوت کریں. آپ بھی ہمارے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدثنا احمد بن قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمار بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. آؤ سب مل کے دعا کریں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اللهم صل على اللهم إنا نسألك إيمانا اللهم إنا نسألك إيمانا اللهم إنا نسألك علما نافعا اللهم إنا نسألك علما نافعا اللهم إنا نسألك كتابا عاجلا اللهم إنا نسألك رزقا واسعا بركته وبوسيلته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. میرے واجب الاحترام تمام اس ادارے کے اساتذہ کرام، اس ادارے کے محترم